موسم التخرج بدأ، فتعالي أعلمك ازاي تزيني كاب التخرج بنفسك بكل سهولة، أو ممكن تعمليه مشروع مربح بطريقة سهلة وبسيطة جدا. فيلا نشوف الطريقة. في البداية هنحتاج كاب التخرج، وعلشان نبتدي شغل فيه في الجزء المربع هنجيب البوزة اللي من هنا دي كده ونبتدي نقلبه علشان نبتدي نشتغل في الظهر بالطريقة دي، بحيث ان لما نبقى لابسين الكاب تبقى الرسمة باينة. وكمان جبت ورق شف او اي ورقة عندنا بنعلي الاضاءة ونشفها من على التاب او اللابتوب. بالطريقة دي كده بنحط الورقة ونبتدي نمشي على الخط بتاع الاسم اللي احنا عايزينه بنفس الطريقة اللي واضحة. واي اسم انتوا عايزينه تقدروا تجيبوه من بنترست زي ما انا عملت. وعلشان ابدأ اطبع الاسم على الكاب جبت الطباشير بتاع القماش او اي طباشير عندنا، وبدأت كده الون واشخبط على الاسم من الظهر بالعكس بالطريقة دي كده علشان اقدر اشفه على الكاب بكل سهولة. بعد ما لونت الورقة من الظهر بالطريقة دي كده هجيب الكاب بتاعي من الجزء اللي من ورا علشان يبان الاسم وهو ملبوس، وبدأت كده اجيب الورقة واحدد المكان اللي انا عايزة احط الاسم فيه، وثبته بسلوتيب من جميع الجهات علشان يسهل عليا انا بطبع الاسم. بجيب اي قلم وابتدي امشي على الاسم بالطريقة دي كده كأني بحدده من اول وجديد علشان يطبع الاسم بالطباشير اللي احنا عملناه ويتطبع على الكاب بكل سهولة ونبدأ شغل. وده كده شكل الاسم بعد ما طبعته، بيبقى فيه شوية كده طباشير هباب منه. بجيب وايبس وابدأ انضفها كده حوالين الاسم، وبعد كده مع التطريز مش بيبان اي طباشير على القماش. وبعد ما طبعنا الاسم يلا نطرزه. بجيب النص كريستالة دي بتبقى على شكل دايرة، بتبقى بالحجم اللي انتوا تحبوه. انا جبت الحجم الوسط وبستعمل لزق بي 7000، ده بيبقى قوي جدا، والقلم الشمع ده بيسهل عليا تثبيت الكريستالات بكل سهولة. هبتدي بقى احط اللزق على الاسم بالطريقة دي كده، همشي جوه الخطوط بالطريقة دي علشان ابدأ اثبت الكريستالات بتاعتنا بكل سهولة. هعمل جزء جزء بحيث ان اللزق ما ينشفش ويسهل معانا الشغل. بقلم الشمع ببدأ القط كريستالية بالطريقة دي كده واثبتها في الزاوية من فوق، وابتدي بقى امشي الكريستالات جنبها بالطريقة دي كده، بعمل زي صف وابتدي اشتغل تحتيه بالتدريج على حسب رسمة الخط معانا. بالطريقة دي كده هكمل الشغل بكل بساطة بكل سهولة. شغل التطريز ده سهل جدا لان احنا بنمشي على الخط بتاع الاسم اللي احنا عاملينه، وبنمشي بالتدريج وبالتساوي، مش بنمشي بشكل عشوائي، لا احنا بنعمل خطوط كده بالطريقة دي تحت بعض على حسب المساحة اللي موجودة في الاسم بالطريقة دي كده. وبعد ما بخلصها ببتدي احط لزق في الجزء اللي بعديه علشان ابتدي اطرزه بالطريقة دي. الخطوة دي ممكن تبان لكم مملة شوية لان احنا بنثبت كريستالية كريستالية، لكن بالعكس الاسم خلص معايا في اقل من نص ساعة، وممكن لو انتوا اسرع مني تخلصوها في اقل من كده. وطبعا ده بيرجع لحجم الاسم، انا هنا عاملة حجم الاسم صغير شوية. في كاب هوريهولكم في اخر الفيديو كان الاسم بحجم اكبر، برضو اخد معايا حوالي نص ساعة بالظبط، لكن هو مع الممارسة هنعمله بسرعة وبكل سهولة. ما تنسوش بقى لو وصلتوا للجزء ده من الفيديو تعملوا لايك وشير وسبسكرايب علشان يوصل لكم كل الافكار الجديدة. وده بقى كده شكل الاسم بعد ما خلصته. هخلص بس كده العلامة دي كانت موجودة فيه، لو حابين كمان تزودوا اي علامات تشكيل تحبوها تقدروا تزودوا بكل سهولة، بتبقى موجودة مع الاسم، او تقدروا تكتبوها بشكل عشوائي بالطباشير. بدأت برضو اطرز كده العلامة دي بكل سهولة بالطريقة دي. وده كده بقى شكل الاسم بعد ما خلصت التطريز بتاعه. ببتدي بس اشيل اي زوايد من اللزق لان اللزق ده بيعمل شعر كده، ببتدي اشيله بايديا او باي منديل علشان يبقى الفينش حلو. هنبتدي بقى نطرز الاشكال الاكريليك دي، بتبقى اشكال بتتجاب من محلات التطريز، بتبقى اشكال كتير جدا، ورود وفروع شجر وفراشات. بجيب اللزق وابتدي برضو اثبتها في الاماكن الواضحة دي ترجع لكم وعلى حسب ذوقكم وعلى حسب اللي تحبوه. انا حبيت املى الجزء اللي تحت ده كده بالاشكال الاكريليك دي، حبيت اعمل وردة بفرعين كده بالطريقة دي في الزاوية، وعملت كمان وردتين من الزاويتين اللي على اليمين والشمال. وبدأت كمان اثبت في الوردات اللي مفتوحة دي كده المظايا علشان تديني شكل حلو ويبان ان هي فيها الماظة، غير ما تبقى مفتوحة كده هيبقى شكلها مش لطيف. وبدأت اثبتهم كده بالطريقة دي لحد ما اخلص كل الاشكال اللي عندي. وزي ما انتم ملاحظين انا مش مختارة شكل ورود موحد، لا انا جبت كل الورود اللي كانت موجودة قدامي وكل فروع الشجر وبدأت اوزعها كده بشكل عشوائي. نفس اللي اعمله في الجنب ده اعمله في الجنب التاني بحيث ان هو يكون مريح للنظر ومنظم اكتر. الطريقة دي كده بدأت الزق الورود وفروع الشجر،
واي وردة بتكون مفتوحة من النص بحط لها الماظة واثبتهم بالطريقة اللي واضحة كده. بعد ما وزعت الورود التوزيعة اللي انا عايزاها هبتدي اثبتهم كلهم باللزق، وده كده شكلهم بعد ما ثبتهم بقى شكلهم جميل جدا. هجيب بقى اللزق وبدأت اعمل نقط كده بشكل عشوائي بين الورود، لان انا هثبت الكريستالات المدورة الصغيرة بشكل عشوائي كده ما بينهم، هتديلهم شكل حلو. ممكن كمان ندخل ما بينهم النص لولاية اللي بتبقى موجودة بحجم صغير، وطبعا تقدروا تختاروا الاحجام اللي انتوا بتحبوها بالطريقة دي. وده كده شكلي بعد ما وزعتهم. تقدروا كمان تحطوا كريستالات في الزاوية من فوق على حسب رغبتكم، بس انا حبيت اكتفي لحد كده في الجزء ده. وحقيقي بقى شكله جميل جدا وغريب لان هو ترندي جدا السنة دي. هننتقل بقى للجزء ده اللي هنشتغل فيه الورود والفروع اللي احنا هنعمله. هنعمل فرع من الورد. جبت الحباية دي كده شبه اللوزة، بتبقى كلها كريستال، في منها ازاز وفي منها بلاستيك على حسب اللي تحبوه. حطيت كده فص في النص بالطريقة دي كده، وعملت خط من فوق وخط من تحت باللزق، وبدأت اثبت الفصوص بتاعتي بالطريقة دي. وبعد كده عملت بقى خطين كمان مايلين من تحت، وهعمل خطين مايلين من فوق واثبت الكريستالات بنفس الطريقة علشان اعمل شكل الوردة زي ما واضح كده. وكده ده شكل الوردة. هبتدي احط نقطتين كده من الجنبين بالطريقة دي، واحط فصين من الدايرة الكريستال، وابتدي احط كده فرعين علشان ابتدي اثبت 2 لوزة من الكريستالات دي بالطريقة دي. هثبتها من الناحيتين، وبعد كده هحط 2 كريستالة مدورة صغيرة بنفس الطريقة اللي عملناها. وهبتدي بقى اكرر الخطوات لحد ما اوصل لطول طوق الورد اللي انا عايزة اوصله في الكاب للاخر. وده بقى كده شكله بعد ما خلص. حقيقي شكله جميل جدا، تقدروا تكملوه للاخر، بس كده شكله جميل جدا ومقاسه كويس معايا. وكده خلصنا الكاب مع بعض. تقدروا تزودوا او تقللوا حاجات على حسب رغبتكم. مستنية اعرف رأيكم واشوف تطبيقكم للفكرة. فكرة سهلة وبسيطة جدا، وممكن تبقى مشروع مربح بكل سهولة. وده شكل جديد عملته لكاب تخرج اوف كاميرا، رقيق جدا وشيك. مستنية اعرف رأيكم واشوف تطبيقكم للفكرة.